واش الاولاد، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. الشاشره كي راكو دايرين غايه الشوابين غايه. يا الحمد لله، تهلاو في رواحكم بزاف بزاف. جينا ندورو فيها البوبينه صحي بيدور. رانا في الحديقه اليوم، رانا في الغابه، ناس تخلوه كالعاده. اخوكم خلوي ما يحبش البروي. المهم ندخلوا في الموضوع اللي هو الموضوع تاع اليوم. الله. هو الطفله كي تولد في فرنسا اسكو عندها حق في اوراق الاقامه ولا لا؟ الطفله الحراقه اللي جايه من البلاد تولد هنايا ومثل الفيزا ولدت، ولا اللي عايشه هنا وتولد طفل معاكش واحد عنده كواط تاع 10 سنين ولا ما عندوش كواط. النساء اللي عندهم حرق في هذا الكواط ولا لا؟ نساء وراجلها في زوج. الا كان راجلها ما عندوش كواط طبعا. المهم نبداو بالناس اللي هم جايين من الجزائر. كاين بزاف بعثوا لي على الميساج، لي ميساج على الخاص، وقالوا لي انا جاي من الجزائر نولدو تم، واسكو عندنا حق في الكواط ولا لا؟ نجاوبوا على هذا. اولا ما عندكمش حق في الكواط يا اخوان، هذه بكري كانت كاش 20 سنه اللور ولا صح. الطفله كي تولد يعطوها كواط، دوكا صاي نحوها هذه. دخلت 20 سنه ولي نحوها. الناس اللي هم جايين من الجزائر، كاين واحد قال لي انا جاي من مارتي باش تولد لي في فرنسا. قال لي انا حرقوا الفيزا ونريحوا، ثم قال لي اسكو يعطونا الكواط. اولا نجاوبوا على هذا الانسان هذا اخي ما يعطوكش كواط. كي انت كي مرتك في زوج ما يعطوكمش الكواط هكذا. زيد دوك نقول لكم علاه. طفله عايشه هنا في فرنسا مزوجه مع واحد ما عندوش الكواط، وزيد الطفل نتوما في زوج حراقه ما عندكمش حق في الكواط. ما لقيتو راكو عايشين في فرنسا هذه 8 سنين ولا 9 سنين تديلهم الدليل ما عندكمش حق في الكواط. كيف زيد. المراه اللي تجي وحدها من الجزائر، تجي مع خوها ولا تجي عند خوها هنايا تولد هنا، اسكو عندها حق في الكواط هي ولا لا؟ كيف ما عندكش حق في الكواط. حاشا الا توفرت فيكم بعض الشروط. انا نحكي لكم القانون واش يقول في فرنسا هكذا. القانون واش يقول، ماشي الفقير واش يقول. نحكي لكم القانون واش يقول. كي نلقى ديك الورقه تاع القانون راني نمامو نلقاها كي ندخل الدار نحطها لكم في اول تعليق في فيسبوك، ماشي في اليوتيوب. في الصفحه تاع فيسبوك نحطها لكم في اول تعليق. القانون واش يقول الا لقيتها نمامو نلقاها، الا ما لقيتهاش نسي نقلب عليها. المهم القانون واش يقول. القانون واش يقول في فرنسا، لازم المراه والراجل، ولا المراه وحدها الا عايشه وحدها هنايا وعندها طفل، ولا مراه وراجل حراقه وعندهم طفل. قانون ولا اللي جاي من البلاد هكذا يولوا هنا. القانون يقول لازم تكونوا عايشين في فرنسا 5 سنين. هذه اول تجيبوا لهم الدليل باللي نتوما راكو عايشين في فرنسا 5 سنين، المراه والراجل ولا المراه وحدها هكذا. ولازم وليدكم يقرا في المدارس في المدرسه 3 سنين. ديك خطره غلط قلت لكم عامين في الفيديو تاع قبل هذا، نسيتوش من الفيديو التيتر تاعو. قلت لكم عامين نوع 3 سنين. هي راك تشوفوا الانسان يغلط يسمع الفيديو. هي 3 سنين. لازم ولدكم يقرا 3 سنين في المدارس الفرنسيه. والطفل باش يقرا عنده الحق باش يدخل ليكول حتى يولي في عمره 3 سنين. راك فاهم؟ نديرو مثال صغير. نديرو الطفله ولدت جات مع راجلها من البلاد، حرقوا الفيزا، من بعد المراه ولدت هكذا. يروحوا يدوروا دوموند كواط، يقول لهم حنا زيدنا انهم ما يعطوكمش كواط. جاو من البلاد نديروا عمليه حسابيه. ولدوا باغ اكزومبل في 2016، في هذا 2016 المراه ولدت بالك سرقونا الفيلو. نديروها المراه ولدت في 2016 هكذا، ولدت عندها طفل، تسنى 3 سنين باش تدخل ولها اللي يكون 2016 هكذا. 2017 2018 2019 الطفل يدخل يقرا، ولازم يقرا 3 سنين. سما 3 سنين يدخل ليكول ولازم يقرا 3 سنين هكذا. 17 16 17 18 19 ويقرا 3 سنين. سما زيد لها 19 20 21 حتى 2021 باش يولي وليدها قاري 3 سنين هكذا. هما يجوز عليهم 5 سنين بلي راهم مقيمين في فرنسا. سما حتى 2021 باش يولي عندهم حق في الكواط هكذا. اللي جا فهمتوا ان شاء الله تكونوا فهمتوا. شويه كومبليكي. المهم لازم تريحوا 5 سنين في فرنسا وليدكم يقرا 3 سنين باش يعطوكم الكواط. هذه هي. حتى ولو كنت نتيا مزوجه مع واحد حراق وعايشين في فرنسا هذه مده وزاد عندكم طفل وفي زوج حراقين، وتروحوا تدلهم الدليل بلي نتوما راكم عايشين في فرنسا 8 سنين ولا 9 سنين، وتقول لهم بلي عندنا طفل، ما يعطوكمش كواط. يقول لكم وليدكم لازم يقرا 3 سنين هكذا. القانون يقول. زيد وشنو تاني؟ نعطيكم واحد المعلومه. المراه اللي تولد في فرنسا ممنوع يكسبيرسيوها لبلادها.
هذه ديروها في بلادكم. طفلة تولد في فرنسا، طفل ولا زوج، ممنوع اكسبلسيوها لبلادها، انتردي. لا لوا تاع فرنسا هكذا دايره. بون صوفي لاكش ما دارت زبله كبيره ولا ثم مانش عارف، ولكن القانون يقول هكذا، الطفله تولد في فرنسا ممنوع يهبطوها البلاد. وشنو ما يعطوهاش كواغط حتى وليدها يقرا 3 سنين وهي تكون عندها 5 سنين في فرنسا. هكذا. ديروا مثال واحد اخر، المراه اللي مزوجه مع واحد عنده الكواغط تاع 10 سنين وهي ما عندهاش كواغط وزاد عندهم طفل، كيف لازم وليدها يقرا 3 سنين. عنده الكواغط تاع 10 سنين يقولوا لها لا لازم تهبطي البلاد، ديري فيزا تاع لم الشمل، فيزا دي ريغروبمون فاميليال وارواحي، هكذا ما يعطولهاش الكواغط. يقول ولا تسنى وليدها يقرا 3 سنين وبعد عندها حق في الكواغط هكذا. وكاين نعرف بزاف ناس واش كيفاش نقول لكم، نعرف بزاف ناس واحد ما عنده الكواغط تاع 10 سنين تزوج مع واحده ما عندهاش الكواغط، داروا طفل عام من بعد ولا عام قبل ما قرا 3 سنين، دار فيها محامي خسر عليه كاش 2000 اورو ولا، دار محامي وراح دوموندا كواغط، عطاولو كواغط، عطاولو مكتوب وجا هكذا. وكاين اللي دار محامي وراح ما بغاوش يعطولو، قالوا له لا ما نعطوكش كواغط، لازم وليدك يقرا 3 سنين، كل واحد مكتوبه. وكاين اللي كي زاد راح دار دوموند ما عطاولوش، قالوا له حتى يقرا 3 سنين، سنة عامين من بعد زاد دار محامي وزاد دفع، كيف ما قبلولوش، ثالث مرة زاد دفع عطاولو، كل واحد مكتوبه. المهم انا حكيت لكم القانون واش يقول، ومن بعد الكواغط وهذو على الله. هي المهم الانسان لازم يريح 5 سنين يقول القانون. هكذا هذه هي المعلومة تاع اليوم، الفيديو تاع اليوم خفيف ظريف. ان شاء الله نزيد لكم فيديوهات جدد باذن الله كي يكون كاين الوقت، باسكو اني بديت نتقلق من هذا الفيسبوك، يدي لي بزاف وقت وما فيه حتى فايده. انا المهم انا كي يكون كاش عندي فيديو معلومه جديده انا نحطها لكم، ما كاش مشكل. انا ندير لكم لي فيديو في نحطهم في اليوتيوب ونحطهم في الصفحه تاعي تاع خالد الفقير اون بيرسون، وفي القناه تاعي في اليوتيوب اللي هو اسمها خالد الفقير، تلقاو ثم كاع الفيديوهات. اللي حاب كاش معلومه ولا يروح اليوتيوب يكتب خالد الفقير يلقى كل شيء. هكذا اللي جان. المهم هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه، ونزيد لكم بعض الفيديوهات ان شاء الله. مازال ان شاء الله تاع اللوجو، مازال الفيديو تاع كاين بزاف، عندي بزاف خرابيش في مخي نحطهم لكم ان شاء الله قريب. هكذا اللي جان. انا خليكم ان شاء الله، نقول لكم تهلاو في رواحكم، وانا هنايا نصور لكم البركه تاع الماء، نوريكم الخلوه، على بالي بلي نتوما تحبوا الخلوي، ما خليهاش في خاطركم، انه الخلوي طبعا. هاي الدراجة النارية تاعي، السيارة الفخمة مسكين. هكذا اللي جان. طلعت شميسة بيان كاع، روحوا للدار، انايا ندخل للدار ونخليكم. راني ندير لكم ظنهات لي فيديو غير من الغابة وفي الويدان، بدلوا شوية كرهنا الدار. نضمو نجيب العلم تاعي تاع تزاين نقول ليه، نضمو نجيبو كي نشوف العلم وراي نحس روحي وزير الحراقة في الدار في المكتب. هكذا اللي زال. هيا تهلاو في رواحكم ودعوا لنا معكم، والله يوفق الجميع ان شاء الله. هكذا ما تنسوناش الشعار نتاع تاع ناكلو دانون سكارة في المسطاش. هكذا اللي جا، كسروا الدانون برك. تحياتي للجميع والسلام عليكم. فقير يحييكم من أين المكان.